لو في ناس كتيرة بتقلدك تعمل معاهم ايه وازاي تتصرف؟ من وجهة نظري يعني لو حد بيقلدك ده معناها شيء كويس، معناها الشيء اللي انت بتعمله كويس والشيء اللي انت بتعمله مؤثر. فلو في حد بيقلدك بشكل ما اعتقد انت محتاج ان انت تفرح ومحتاج ان انت يعني تبقى مبسوط، شايفين فيك ان انت شخصية قدوة في الاندستري بتاعتك او في الصناعة بتاعتك. امتى تخاف؟ رقم واحد ان انت ما تتطورش، لانك لو ما اتطورتش كل الناس اللي بتقلدك ممكن تقلدك وتبقى افضل منك. ليه؟ لان هم بيعملوا ريسيرش، بيشوفوا ان انت واقف فين وممكن يطوروا ازاي. فواحده من الحاجات اللي محتاج ان انت تفكر فيها ازاي دايما ابقى في حاله من التطوير وان انا اطور من نفسي. دي رقم واحد. رقم اتنين مايند سيت، بسميها مايند سيت ولا حاجه نفسيه او ممكن تفكر فيها. لو انت فاكر نفسك بطل، فالبطل بيغير من الابطال اللي موجوده حواليه، ولكن لو انت شايف نفسك تقدر ان انت ترشد الناس، مفيش مرشد بيغير من ابطال، بالعكس ده هو المرشد اللي بيصنع الابطال، مفيش بطل بيصنع نفسه. فحاول ان انت دايما تفكر ان انا مش البطل، انا بحاول ارشد غيري ده على فكره ممكن يكون عميل او ممكن يكون حد منافس هو شايف ان انا يعني مرشد فبقدر ان انا اساعده في حاجه. فالحاجتين دول من وجهه نظري هتساعدك ان انت تشوف المنافسه بشكل مختلف، وهتساعدك ان انت تحس بالمنافسه بشكل مختلف.